بس الأغرب إنها انتقلت في الحياة الغريبة دي، حياة بداخل رواية. الحقيقة إنها لما قرأت الرواية في عالمها قبل كده لقيت إن ريليانا ماتت بسبب التسمم بمادة الزرنيخ، واللي عمل كده هو خطيبها بعد ما خلط مادة الزرنيخ بالشاي اللي هي بتشربه دايما في كل مساء معاه. وفجأة وهنساكي سرحانة بتلاقي خطيب ريليانا قدامها، علشان كده ما تقدرش تلغي الخطوبة بنفسها. ده حتى لو حاولت تقول لحد إنه عايز يقتلها محدش ابدا هيصدق كلامها، وبتقول في نفسها ان ما قدامهاش غير انها تقنعه بفسخ الخطوبه. فبروكس بيعمل نفسه مش سامع اي حاجه، وبيقول لها شوفي الغراب ده شكله حلو ازاي، حتى انها لما بتعيد الكلام عليه مره واتنين بيغروش على كلامها علشان هي ما تتكلمش ابدا. كونوا مع بعض سوا في احدى المطاعم بتكب عليه كل العصير اللي كان معاها، لكنه ما بيتضايقش منها ابدا وبيحاول يتماسك، وبالعكس بيحاول ان هو يهدي نفسه. فاتضايقت هاناساكي وحاولت انها تلاقي طريقه تانية، واول ما بتشوف بيانو بتطلب منه ان هو يروح يعزف لها عليه، واول ما بيسمع كلامها بتروح سايباه وماشيه، وهي متضايقه منه جدا وقالت له ارجع لبيتك دلوقتي. فراح مسك ايديها وشدها ناحيته بغضب جدا، وقالت له ازاي تتجرأ تعمل كده معايا. فقال لها المفروض ان عائلتك وانتي تكونوا ممتنين ليا على موافقتي على الزواج ده من الاساس. واثناء حضور ريليانا لحفل بيحضروا جميع النبلاء في البلده تفضل تفكر في طريقه ازاي تخلص بيها من الزواج ده. فجاه بتشوف ريليانا نزول دوق البلده من على السلم، والجميع بيستعدوا للالتقاء بيه، واللي اسمه نوا فولتير وينكت. جات لها فكره، وهو ان بما ان سلطته اعلى فهو الوحيد اللي يقدر يوقف بروكس. وبيخرج نوا للحديقه مع نفسه، وبتمشي وراه ريليانا، نوا بتفكر تقول له ايه بالظبط. فجاه بيقطعها الدوق وسالها هي عايزه ايه، فانحنت ريليانا بادب وعرفته على نفسها. لو سمحت لي فانا هعمل معاك اتفاق، وبتقول ان الامر متعلق بالختم الملكي. فقال لها الدوق نوا يا ريت تقولي لي التفاصيل بالظبط وقولي لي على اتفاقك بالكامل. ولما بدات ريليانا تتكلم فجاه قطعهم بروكس، ومش هتجيلي فرصه تانية زي دي ابدا، وان دي فرصتها المناسبه. وفجأة مسكت ايد الدوق نوا وقربت منه وقالت لبروكس انا بصراحة مش قادرة اخبي الموضوع عنك اكتر من كده، وانا حاولت اقول لك مرات كتيرة اني عايزه نفسخ الخطوبه بتاعتنا. فاتخض بروكس جدا من الكلام وكان خايف، وبتقول له ريليانا انا اسفه لكن شكلي انا والدوق نوا وقعنا في حب بعض. ولما بيبص الدوق نوا لريليانا قالت له كلمة الختم الملكي، فضحك الدوق نوا وقرب من ريليانا وهو بيبتسم، فعرفت انه هو فهمها. وبروكس ما كانش مصدق ابدا اللي هو شايفه. فجأة بيبحث احد الخدم لوالد ريليانا عليها، وقال لها ان والدها عايزها علشان يرحله، فحست انها اخيرا تم انقاذها من الموقف ده. فبتستأذن ريليانا وبتمشي. فجأة بيمسك ايديها بروكس وهو متضايق جدا وكان متعصب، وقال لها هو الكلام اللي انا سمعته ده حقيقي؟ فقالت له ريليانا ده حقيقي، وانا حاولت كذا مره اقول لك لكنك ما فهمتش. وهو كان متضايق منها جدا وكان متعصب وقال لها يا حديثه النعمه يا حقيره تفتكر ان عندك الحق انك تفسخي الخطوبه وقت ما انت عايزه. فبيتدخل الدوق نوا وقال للخادم اللي معاها ارجوك خدها وامشي. وكان بروكس متعصب جدا ومش قادر يطلع عصبيته دي، وبيقول في نفسه من ضمن كل الناس ما يبقاش غير نوا بالتحديد. فبيصرخ بروكس لنوا وبيقول له من ضمن كل الحاجات اللي تقدر انت تاخدها كمان عايز تاخد خطيبتي؟